بسم الله الرحمن الرحيم. اتكلمنا في أكتر من حلقة عن شروط تراخيص البناء في القرى، إنما النهاردة حلقة مختلفة تماما. هنتكلم عن إيه المستجدات والتعديلات بالنسبة لقانون البناء خاصة في القرى، وردا على الأسئلة اللي جت بالقناة. كمان في خبر ان شاء الله بيسعد المتابعين اهالينا في القرى، واللي اول مره يشوفني انا صلاح عبد الحفيظ محامي، ودي قناتكم قناه ألوفيكاتو، واللي بنقدم من خلالها اهم واحدث وابرز شروط البناء في القرى لسنه 2021. الحكومه حريصه جدا باعاده العمل من جديد بقانون البناء الموحد ل 2008، لكن من خلال الالتزام بالشروط اللي وضعت للنهوض بمنظومه البناء والعمران. هنعرف في الحلقة النهاردة الحكومة لها هدف وهي سايرة في هذا الهدف. بالك ان عدم الالتزام بشروط البناء الجديدة ردق للمسألة القانونية، فأنصحك انك لازم تتصالح. طيب لو المخالفة ما زالت، بيبقى من الافضل ما تروحش تقدم غرامة مالية، طلبك هيرفض بسبب المخالفة، واستحالة انك تتحصل على رخصة بناء. وعشان ما تبقاش في نظر القانون مخالف، اتفادى المشكلات القانونية ان انت لازم تكون على دراية بشروط تراخيص البناء في القرى، واللي من اهمها اشتراطات البناء داخل القرى، وده متعلق على الارض اللي هيتبني عليها، بمعنى ان تكون في حيز فعلا حيز عمراني، انها تكون بور وفقدت مقومات الزراعة، اللي نقدر نقوله ان الحقيقة لو الارض زراعية قولا واحدا لن يسمح بالبناء عليها، لان هدف الحكومة ضمن اشتراطات البناء اولا الحفاظ على الرقعة الزراعية والاراضي الزراعية، بمعنى ان الشرط ده ضروري وبدونه لن يتم بناء مبنى جديد على اي ارض زراعية. ان هدف الحكومة هو حماية الاراضي الزراعية من التعدي او الزحف العمراني، خلافا عن اللي كان في السابق بالنسبة للمساحة. مهم جدا وده اللي بتسئل فيه كتير، وهو المساحة الخاصة بالارض، واللي ما تقلش بحد ادنى لمساحة الارض عن 70 متر. هتخالف الشرط بتترفض طلبك في الحصول على رخصة البناء. فلو قطعة الارض اقل من مساحة سواء كانت 50 40 متر، حاول انك تشتري من جارك او تبيع قطعة ارض له. المهم ان تكون ارضك تكون في المساحة المحدودة اللي عايز نبني عليها هي 70 متر. غير مطلوب طبعا الدهانات او طلاء في القرى عكس المدينة. المستندات المطلوبة للحصول عشان رخصة البناء في القرى، اولا صورة بطاقة شخصية لصاحب المبنى او اللي مقدم الطلب، معاه نموذج خاص هيستلمه من المركز التكنولوجي، وبترفق صورة من عقد المبنى، وبعدها هتدفع الرسوم الخاصة. وخلي بالك ان ايصال السداد اللي انت هتدفع فيه او رسم تراخيص المباني مهم جدا تاخد بتصور اكتر من صورة، لان لو صدرت اي مشكلة هتواجهك في استخراج التراخيص، او حضرتك ممكن تتقدم بمذكرة او شكوى في وزارة التنمية المحلية. وبكده نقدر نلخص اللي قلناه ونفهم ان قبل ما تبني او تعلي دور، قانون البناء الجديد في القرى طبقا لاحدث المستجدات والتعديلات، الحد الادنى بمساحة الشارع حوالي 8 متر ونص، ما تكونش هيتبني على ارض زراعية او قابلة للبناء. في التعديل حافظ على الأراضي الزراعية من التدهور. وشروط التعلية للمباني في القرى إن عرض الشارع يكون 8 متر أو أقل من 8 متر، يعني ارتفاع المبنى ما يزيدش عن 10 متر، يكون عدد الأدوار دورين على الأقل، ولو عرض الشارع بيتراوح ما بين 8 فيما فوق أو فيما أكتر. فإن ارتفاع المبنى بيكون 13 متر. عقوبة البناء لازم مهم جدا نعرف
بدون ترخيص وفقا للمادة 102 في قانون 119 لسنة 2008. عقوبة البناء بدون ترخيص هو الحبس مدة ما تزيدش عن 5 سنوات أو غرامة بمبلغ ضعف الأعمال المخالفة. يعني لو أنت بنيت ب100,000 بتدفع 200,000. نكون كده كشفنا لكم آخر التعديلات في قانون البناء الجديد في القرى، وعرضنا الشروط التالية في كل مبنى في القرى. فالالتزام الحرفي بكافة هذه الأجراءات مهم جدا، هيبعد عنك إن أنت تدفع غرامة غالبا ما بتكون قد اللي كلفته مرتين في البناء. وبكده وصلنا لنهاية الحلقة. ما تنسوش اعجابكم بالحلقة ولو استفدتوا الاشتراك بالقناة، وما تنسوش تعليقاتكم واستفساراتكم. دمتم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.